السلام عليكم. ازيك يا حاج؟ ممكن اقعد جنبك شويه؟ ايه؟ ممكن اقعد جنبك؟ ماما. عامله ايه؟ الحمد لله. اسمك ايه؟ من مديحة. مديحه؟ مديحة. اسمك حلو قوي والله يا ام. تعيش الله يخليك. انت بتبيعي مناديل؟ ايوه بالله. بكام علبه المناديل؟ 3 طب لو خدنا علبتين ب5. هتعمل لنا خصم جنيه؟ 5 جنيه. يعني لو خدنا علبتين ومش معانا فلوس هتدينا؟ هنديك. ابتسامتك بالدنيا كلها يا حاج. تعيش الله يخليك يا ابوي. طيب احنا برنامج الكنز في الرحله. هنسألك سؤال لو جاوبت عليه تكسبي معانا هديه. ماشي. ماشي؟ ماشي. طيب النبي عليه الصلاه والسلام تعرفوا كان اسمه ايه؟ محمد. محمد مين؟ محمد بن عبد الله.